يعطيكم العافية. اليوم رح نعمل مشخول الدجاج القطري، وهي فعليا من أشهى الأكلات وكتير سهلة لأنه بنطبخها بطنجرة واحدة. وبالبداية بطنجرة على النار حطيت ربع كوب من الزيت النباتي، وحطيت كمان البهارات الصحيحة، ورق الغار والقرنفل والهيل، وحطيت كمان نص معلقة من الكمون الحب. قلبتهم شوي، بعدين ضفت عليهم بصل كبيرة مفرومة ناعم وقلبتها، وبعدين ضفت 3 أو 4 سنون من التومة مفرومين. بقلبهم وبعدين بضيف عليهم نص معلقة من الزنجبيل البودرة. وأول ما يدبلوا عندي البصل والتومة بضيف عليهم الفلفل الحلو والبندورة والبطاطا، وبقلبهم، وبعدين بضيف نص معلقة من القرفة المطحونة والبهارات المشكلة والكركم، ومعلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ونص معلقة من الهيل المطحون. وهون ضفت كمان معلقة صغيرة من الكزبرة الناشفة، وقلبتهم، وبعدين ضفت عليهم الدجاج بعد ما نضفته ونقعته وغسلته وصفيته منيح من المي، وبقلبهم مدة 2 ل3 دقايق. بعدين ضفت شوية ملح وحطيت حبتين من مكعبات الماجي، وبغطي عليهم وبنخليهم لحتى يستووا، بدهم ساعة لساعة وربع. وهاي الطبخة ما بدها مي أبدا لأنه الدجاج بيشخل مي لحاله. وهيك بعد ما استوى عندي الدجاج، شوفوا ما أحلى ألوان الطبخة، عن جد شي بشهي. وهون بضيف الرز بعد ما نقعته بالمي الدافية لمدة نص ساعة وغسلته. وهون بنضيف مي ساخنة لحتى تصير فوق الرز ب1 سنتي تقريبا، وبنخليهم على نار عالية لحتى ينزل عنا مستوى المي. بعدين بنوطي النار وبنغطيهم لحتى يستوي عنا الرز. وآخر 5 دقايق حطيت 3 معالق تقريبا أو 4 من ماء الورد أو ماء الزهر مع ربع معلقة من الزعفران، حركتهم وضفتهم على وجه الرز. وهيك عندي بعد ما استوى الرز تماما ونشفت ميته، بحركهم تحريك خفيف بس لحتى يتوزع اللون عندي، وبعدين بنسكب على طول. وعن جد الأكلة طعمها لا يوصف، يعني شهية بشكل رهيب ولازم تجربوها. وإذا عجبكم الفيديو ما تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. وعليكم بالعافية.